تطلعين 24 ساعة تلعبين بالموبايل. هلا يوم. واخيرا راح اخلص منك. خير يوم. راح يجوز خطابه هسه، خوش؟ شنو هاي يوم؟ اني استحي واخجل، بعدني صغير، استوى عمري صار 20 سنة، شنو تريدين تزوجيني؟ 20 سنة عمرك بعد تخجلين؟ بس شوفي شوفي بكت حلو تحكي خبط صاك صاك يما صاك. يلا ماشي، راح اشوفه على مودك يوم. يما هو هذا العريس اللي قلت لك عليه، شوفي ايش. لا يوم، لا ما اريده. ليش ما تبي؟ لا يوم. شفتيه يما، شفتيه انت باعيه في الموبايل 24 ساعة فيه. يوم هذا حلو، ورا الزواج يقوم يعايرني، حلو يعايرني بجمالي، هذا صاك، انا ما يفيدني هيك. ليش يما تعطيش قاصد؟ ما اريده، لا لا يوم يعايرني هذا. حلو حيولي ما نجي غيره، بس ونخلص منه. يما هذا جبت لك اياه الثاني، مو كلش حلو. ها ايش قلت بيه؟ لا يوم لا، هذا كرشه طالع متر لي قدام، دور جهالي يطلعون مكرشين، لا لا ما اريده لا. يعني شو اجيب لك يما؟ لا يوم لا، ما اريده. يما هذا مهندس جبت لك اياه، شوفي شلون تعبان على روحه خطيه. لا يوم لا، هذا لابس نظارات، جهالي يروحون يطلعون عميان، ما اريده. يما هم المهندسين كلهم لابسين نظارات. ما اريده. شو اجيب لك يما بعد؟ ما اريده ما اريده. ظل يما بعد ما اجيب شو واحد ثاني. والله على قلبي. يا رب يا رب عريس، يا رب ارزقني، يا رب ارزقني بالعريس، يا رب يا رب. جاك الترتيب العريس. لا يما فيش فرحة. من قبل كانوا يجوز ما تقولني هسه يلا راح يدقون عليك. هاي يما دقوا علي ستي. راح يحجون مواصفات العريس مو يوم. الو هلا هلا. اي يوم يجينا. خوش. اعور. موافقة. اعور موافقة. موافقين عادي عادي. اصلع. موافقة موافقة. لا نقبل عادي شو كان اي. حتى فلوس المهر علينا خطير هذا ما عنده. مقرم. موافقة يما موافقة. اي ما يخالف. امك ايش ما يعرف يقرا ويكتب. يما.